اتكلمنا في الفيديو بتاع امبارح عن اغلاق القنوات بسبب المحتوى المضلل والمحتوى المخادع، ولكن النهارده انا مش جاي ان انا اطلع احكي معاك واقول لك اصل انت البيانات الوصفيه عندك في الفيديو ممكن ان هي تقفل لك القناه، ولا جاي اقول لك ان انت الصوره المصغره والعنوان لو مضللين ممكن ان هم يقفلوا لك القناه، ولا جاي اقول لك النهارده ان موضوع الفيديو لو مختلف عن العنوان والصوره المصغره ان هم برضه ممكن يقفلوا لك القناه. كل الكلام ده احنا عرفناه في الفيديو بتاع امبارح، ولكن النهارده الموضوع له ابعاد تانية كتيره جدا وابعاد تانية فوق ما انت ممكن ان هي تجيب دماغك او تفكر اصلا فيها، فلازم انك تركز معايا كويس جدا عشان لو حد في الفتره الاخيره بدا ان هو يعمل الموضوع اللي احنا هنتكلم عليه النهارده في الفيديو، يبدا ان هو يعدل قناته ويبدا ان هو يعدل من اسلوبه في تقديم المحتوى عشان ما يتضرش وعشان تعبه ومجهوده ما يروحش في الارض وما يروحش على الفاضي. فمن فضل حضرتك ركز معايا. اليوتيوب خلال الفتره الاخيره بدا ان هو يعمل حملات كتيره جدا ويعمل حملات شديده جدا على القنوات بسبب النشاط المخادع. طيب يا عم هشام، ايه الفرق ما بين النشاط المخادع والمحتوى المضلل والمخادع؟ لا انا هقول لك بقى النشاط المخادع هنا اليوتيوب يقصد بيه ايه. اتفاجئنا خلال الاسبوع اللي فات او ال10 ايام اللي فاتوا ان في حمله كبيره جدا من اليوتيوب لغايه الوقت اللي انا بكلمك فيه دلوقتي ان بيتم ايقاف الربح على عدد كبير جدا من القنوات، ومش بس بيتم ايقاف الربح، لا ده ممكن كمان ان القناه اصلا تتقفل من على منصه اليوتيوب او يتم ازالتها. طيب الموضوع ده بسبب ايه؟ الموضوع ده بسبب النشاط المخادع. طيب ايه هو النشاط المخادع اللي اليوتيوب يقصده بخلال الفتره الاخيره؟ النشاط المخادع اللي اليوتيوب يقصده وهو البثوث المباشره، النشاط المخادع اللي جاي عن طريق البثوث المباشره. طيب ايه يا عم هشام الموضوع ده؟ يعني ايه النشاط المخادع اللي جاي عن البثوث المباشره؟ انا ازاي ممكن ان انا اقدر ان انا اعمل نشاط مخادع عن طريق البث المباشر؟ البث المباشر انت بكل بساطه اول حاجه هنتكلم عليها وهو البث المباشر الصامت. البث المباشر بنشوف قنوات كتيره جدا بتطلع بثوث مباشره، ولكن البث المباشر بيبقى صامت من منشئ المحتوى. منشئ المحتوى ما بيبقاش فيه منه تفاعل مع المشاهدين خلال البث المباشر. البث المباشر بيبقى كله على بعضه سكوت. لما بيجي منشئ المحتوى بيتفاعل مع المشاهدين بيتفاعل معاهم عن طريق التعليقات، يعني بالظبط كده بيفتح بث مباشر وبعد كده البث المباشر ده بيكون صامت خالص، مفيش فيه اي كلام ولا فيه اي حاجه اطلاقا ولا فيه تفاعل مع المشاهدين، ويبدا ان هو يتفاعل معاهم عن طريق الدردشه بس لا اكتر ولا اقل. ودي الحاجه الاولانيه اللي ممكن تسبب ايقاف الربح او بمعنى اصح يتم ازاله قناتك خالص بسبب النشاط المخادع، والموضوع حرفيا وقتها بيكون صعب جدا. فلو انت بتعمل بثوث مباشره صامته يا ريت ما تعملش الموضوع ده اطلاقا. خلي البث المباشر بتاعك يكون فيه حيويه، خلي البث المباشر بتاعك يكون فيه تفاعل منك مع الجمهور، خلي البث المباشر بتاعك يفضل انك تكون طالع فيه بنفسك، تكون طالع فيه بصورتك، تتكلم مع المتابعين، تتناقش معاهم في مواضيع، تتكلم عن حاجه في محتواك، تحاول ان انت تتعرف على المتابعين بتوعك، او لو المتابعين بتوعك عايزين يعرفوا اسئله مثلا عنك او كل الكلام ده تقدر ان انت تعمل الموضوع ده. ولكن اتجنب تماما موضوع البث المباشر الصامت، لان خلال الفتره الاخيره حرفيا الموضوع ما بيبقاش فيه اي تفاهم مع اليوتيوب، والمشكله لما بتيجي ان هي تتحل حرفيا الوضع ساعتها بيكون صعب جدا، وفي حرفيا قنوات كتيره جدا اتاذت بسبب الموضوع ده والربح عليها بدا ان هو ما يرجعش وتم ايقاف الربح عليها بشكل نهائي. يبقى دي الحاجه الاولى اللي احنا اتكلمنا عليها. الحاجه الثانيه وهي البث المباشر اللي هو بيكون شاشه سوداء. البث المباشر اللي عن طريق الشاشه السوداء اللي انت ممكن تطلع بث مباشر تبقى مثلا ساند الموبايل بتاعك او ساند التليفون بتاعك على ترابيزه على مفرش على اي حاجه وتبدا انك تتفاعل مع المشاهدين، ده بث مباشر يعتبر نشاط مخادع. طيب ليه يا عم هشام؟ طب ما انا طالع بتكلم اهو مع المتابعين، ولكن هو اليوتيوب شايف ان البث المباشر كله على بعضه ما فيش فيه اي تفاعل في الصوره. يعني معنى اصح احنا اتفقنا قبل كده ان اليوتيوب منصه فيديوهات مش منصه صور، يعني فيديو يعني في حركه، فيديو يعني في تفاعل، فيديو يعني صوره بتتحرك. عشان كده قبل كده لما جيت اتكلمت معاكم وقلت لكم ان المحتوى الصوري غير مقبول في اليوتيوب بنسبه 98% غير في الاستثنائيات اللي احنا اتكلمنا عليها فيديوهات قبل كده، كنت بتكلم معاك عن الموضوع ده عشان اليوتيوب منصه فيديوهات مش منصه صوريه. فما ينفعش ان انت تيجي مثلا في المونتاج تحط لي صور كده وترصصها جنب بعضها وعايز ان اليوتيوب يقبل لك القناه بتاعتك. لا الموضوع ده كان بيحصل زمان واليوتيوب كان بيقبل النوع ده من المحتوى زمان ولكن دلوقتي لا. الفيديو لو في حاله ان هو ما فيش حركه وانت عايز ان انت تعمل فيديو محتوى صوري لازم تضيف عليه قيمه انتاجيه، لازم تضيف عليه قيمه منتجيه، لازم تضيف عليه قيمه تعليميه منك عشان يقدر ان هو يقبل لك القناه بتاعتك. كذلك في البث المباشر ما ينفعش ان البث المباشر يبقى بث
المباشر صوره سوداء. هو شاف ايه كده وهو بيراجع قناتك؟ لان القنوات حرفيا بتتراجع بشكل كبير جدا خلال الفتره الاخيره، والمراجعه ما بتكونش قائمه على المراجعه اللي احنا بندخلها اول مره، لا، المراجعات في القنوات بتتم على طول وبتتم بشكل مستمر من غير اصلا ما احنا نعرف. يعني بمعنى اصح كده ان البث المباشر بيتعامل معامله الفيديوهات، مفيش فرق ما بينه وما بين الفيديوهات. اللي بيطبق على الفيديوهات بيطبق كمان على البث المباشر. فاتجنب انك تعمل بث مباشر شاشه سوداء عشان حرفيا ما تتضرش. حتى لو انت بتتكلم مع الشاشه السوداء دي، حرفيا ممكن اليوتيوب يعمل لك مشكله لانه هو مش شايف حاجه من الفيديو. هتقول ما هو سمع صوتي، هقول لك مفيش الكلام ده خالص. لازم يكون في تفاعل منك او من منشئ المحتوى مع المشاهد من خلال ان هو طالع بنفسه وبيتكلم بنفسه. عشان كده قلت لك من شويه يفضل انك تطلع بنفسك في البث المباشر وتتفاعل مع جمهورك عشان اليوتيوب لما يجي يبص على قناتك ما يعملكش مشكله. هل الموضوع وقف على هنا؟ لا، الموضوع ما وقفش على هنا اطلاقا، وده اللي هينقلنا للحاجه رقم 3. ايه هي الحاجه رقم 3؟ الحاجه رقم 3 وهي البثوث المباشره اللي هدفها وغرضها كله هو التبادل. يعني بنشوف قنوات كتيره جدا، خصوصا اللي بيقع في الموضوع ده هم القنوات الصغيره. بنشوف قنوات كتيره جدا من القنوات الصغيره بيفتحوا بثوث مباشره وبيبداوا ان هم يدعموا بعضهم عن طريق البث المباشر، اللي هو بمعنى اصح تبادل الاشتراك، اشترك لي واشترك لك. الموضوع ده مش صح اطلاقا في يوتيوب، ان انت تفتح بث مباشر لغرض ان انت تلم منه مشتركين او لغرض ان انت تدعم منشئين محتوى تانيين. الموضوع ده مش صح اطلاقا. زيه بالظبط زي الموضوع اللي انا كنت بتكلم فيه في الفيديو بتاع امبارح، اللي بالمناسبه لو ما لسه ما اتفرجتش عليه هسيبه لك في الاي اللي هتظهر عندك فوق دلوقتي، تقدر تروح تتفرج عليه بعد ما تخلص الفيديو. زيها بالظبط زي الناس اللي بتعمل تبادل عن طريق التعليقات. الناس دي تعليقات سبام، الناس دي تعليقات مخالفه لسياسات اليوتيوب. ده بيعتبر محتوى مضلل ومخادع. ممكن اللي بيعمل كده اللي بيدخل بيعمل على قنوات تم دورك تم دورك، اشترك لي واشترك لك، تابعني واتابعك، كل الكلام ده اليوتيوب بيعتبره سبام، واليوتيوب بيفهمه ان ده تبادل، خصوصا مع دخول الذكاء الاصطناعي اليوتيوب خلال الفتره الاخيره واعتماده بشكل كلي او بنسبه 90% على الذكاء الاصطناعي. فبيفهم ان الموضوع ده تبادل. هو بالظبط زي ما انت بتعمل تبادل في البثوث المباشره او البثوث المباشره بتاعتك اللي انت بتدعم فيها منشئين محتوى اخرين بغرض ان هم يتبادلوا معاك وهم كمان يلموا تفاعل، وده بيعتبر تفاعل زائف وبيعتبر نشاط مخادع. يعني حتى لو انت طالع بنفسك في البث المباشر وطالع بتتكلم مع جمهورك وطالع بتتفاعل مع جمهورك، ولكن هدف البث المباشر كله هو التبادل، حرفيا ساعتها اليوتيوب بيوقف لك الربح على قناتك او بيتم تعليق اشتراكك في برنامج شركاء اليوتيوب بسبب النشاط المخادع. حتى لو انا طالع بنفسي، حتى لو انت طالع بنفسك، حتى لو انا بتفاعل مع جمهوري، حتى ولو انت بتتفاعل مع جمهورك، هو بيشوف الهدف من البث المباشر ايه. لو انت طالع بتتكلم في موضوع او بتناقش موضوع او بتشرح حاجه او بتتكلم مع المتابعين بتوعك او بتعرف نفسك على المتابعين بتوعك والمتابعين بتوعك بيتعرفوا عليك، فخلاص مفيش اي مشكله خالص. ولكن هو لو هدف البث المباشر الاساسي هو التبادل او الدعم بمعنى اصح، ساعتها ده بيعتبر نشاط مخادع. فما تعرضش نفسك للموضوع ده، خصوصا القنوات الصغيره بيبداوا ان هم يلجأوا للموضوع ده خلال الفتره الاخيره عشان يحققوا شرط ال1000 مشترك. وانا مش عايزك ان انت تعمل الموضوع ده اطلاقا، لان حرفيا لو ما سببلكش مشكله وقتها ممكن يسبب لك مشكله بعدين، خصوصا الفتره اللي احنا فيها دي اليوتيوب ما بيرحمش حد. نيجي على الحاجه اللي بعد كده وهي البث المباشر الخاص بالداعمين. يعني ايه البث المباشر الخاص بالداعمين ويفرق ايه ما بينه وما بين التبادل يا عم هشام؟ طب ما التبادل ده نوع من انواع الدعم. هقول لك التبادل نوع من انواع الدعم، بس في حاجه هنا انت مش واخد بالك منها. البث المباشر اللي هو التابع للداعمين اللي هم الناس اللي بيدعموك عن طريق السوبر شات وبيدعموك عن طريق السوبر ستيكرز من خلال البث المباشر. طب هتقول لي يا عم هشام طب ما كل الطرق دي اليوتيوب عطيها لنا اصلا اللي هي الربح من الداعمين. هقول لك تمام، مفيش اي مشكله خالص. اليوتيوب فعلا عامل كده، واليوتيوب حرفيا حاطط ميزه السوبر شات والسوبر ستيكرز ان انت تقدر تربح من خلالهم من خلال الداعمين اثناء البث المباشر او العرض الاول. ولكن حرفيا بنشوف قنوات خلال الفتره الاخيره ان الربح اللي بيدخل عليها بيكون جاي فقط من السوبر شات او من السوبر ستيكرز، ودي حاجه مش صح تماما. ان انت تدخل بمعنى اصح بث مباشر او تفتح كل يوم بث مباشر، والبث المباشر ده هو كله على بعضه يكون دعم، وكل يوم نفس الناس هي اللي تدعمك، وكل يوم نفس مصادر الزيارات اللي تدخل لك هي من نفس الناس اللي كانوا معاك امبارح، كل ده بيعتبر تفاعل زائف، او بمعنى اصح مش هقول لك تفاعل زائف، هقول لك نشاط مخادع. طب ما انا عم هشام وارد جدا ان انا افتح بث مباشر كل يوم ونفس الناس تدخل لي، تمام مفيش مشكله، بس انا هنا بتكلم في نقطه معينه، نقطه الدعم من المشاهد. ما ينفعش ان اليوتيوب يشوف كل يوم ان نفس الشخص هو بيدعمك عن طريق السوبر شات، ده بيعتبر
ضرر مالي، او ده بمعنى اصح بيتحط في سياسه اليوتيوب او في ارشادات منتدى يوتيوب تحت الضرر المالي. سياسه الضرر المالي دي اللي هو يشوف يوميا ان في نفس الاشخاص هي اللي بتدعمك عن طريق السوبر شات، نفس الاشخاص هم اللي بيدخلوا لك يوميا على البث المباشر وبيحطوا لك دعم بمبلغ مالي. لما يجي كده يبص على مصادر الزيارات عندك، او بمعنى اصح يبص على مصادر الارباح عندك، يشوف ان الارباح اللي جايه عندك من السوبر شات يلاقيها اضعاف ما هي جايه اصلا من اعلانات صفحه المشاهده، او اللي احنا بنكسب منها عن طريق المعلنين. يعني بمعنى اصح كده يحس ان مفيش توازن ما بين الارباح اللي بتدخل لك من الاعلانات مع الارباح اللي بتدخل لك من السوبر شات. انا ممكن حد يجي مثلا، انا اكون فاتح بث مباشر، ممكن واحد او اتنين يدعموني، بس هم مش هيدعموني كل يوم. لكن في حرفيا دلوقتي بنشوف قنوات الداعمين بيدخلوا لهم حرفيا يوميا وبيدعموهم بمبالغ ماليه طائله يوميا، ولكن ده بيعود بالسلب على منشئ المحتوى او على صاحب القناه، لان اليوتيوب ساعتها بيحطه تحت النشاط المخادع. ولكن انا مثلا فتحت بث مباشر، واحد دعمني، اتنين دعمني، ماشي مفيش اي مشكله، ولكن مصادر الارباح اللي هتكون جايه لي بشكل اكتر هتكون مصادر الارباح جايه من اعلانات صفحه المشاهده، اللي هي بمعنى اصح اللي احنا بنربح من خلالها عن طريق المعلنين او عن طريق الاعلانات اللي بتظهر على القنوات بتاعتنا. فلما اليوتيوب يحس ان مفيش اصلا توازن ما بين اعلانات صفحه المشاهده وما بين السوبر شات، وان انت يوميا بتعمل بث مباشر لهدف ان انت تاخد دعم وبتعمل له فيديو كل شهر على القناه بتاعتك، طب ما هو كده النظام هيحس حرفيا ان في حاجه غلط في القناه. ايه اللي بيحصل في القناه دي؟ في نشاط مريب بيحصل في القناه دي، فساعتها بيحط القناه تحت النشاط المخادع، او بيوقف الربح على القناه تحت النشاط المخادع، او تحت مسمى النشاط المخادع، او بيتم ازاله القناه بشكل نهائي من على منصه اليوتيوب. فانا عايزك ان انت تعمل توازن ما بين الفيديوهات عندك، وتعمل توازن ما بين البثوث المباشره اللي انت بتطلعها على قناتك، عشان اليوتيوب ما يحسش ان في حاجه غلط، ويحس حرفيا ان في توازن في الارباح. يحس ان ارباح اعلانات صفحه المشاهده متوازنه مع السوبر شات او الدعم اللي بيدخل لك من خلال الداعمين او من خلال مشاهدين او متابعين قناتك، يكون في توازن ما بين الاثنين. وخلي بالك ان الموضوع ده خلال الفتره الاخيره، الموضوع ده حرفيا الحل بتاعه بيكون صعب جدا. الحل بتاعه ممكن ان هو يتحل، وممكن ان هو ما يتحلش اطلاقا. يعني في قنوات كتيره جدا وقف عليها الربح خلال الفتره الاخيره، والقنوات دي ما رجعش الربح بتاعها حتى بعد ما تقدم فيديو لاعاده النظر، او حتى بعد ما تقدم نموذج لاعاده النظر، الربح حرفيا عليها ما رجعش، والربح وقف عليها بشكل نهائي. وفي ناس كتيره جدا اتاذت خلال الفتره الاخيره. حاول ان انت تاخد بالك من كل كلمه انا قلتها لك في الفيديو ده، حاول ان انت تاخد بالك من كل كلمه انا اتكلمت معاك فيها دلوقتي. ابعد عن البثوث المباشره الصامته، ابعد عن البثوث المباشره اللي انت طالع فيها بشاشه سوداء. حاول ان انت تبقى متفاعل مع جمهورك، متفاعل مع المشاهدين بتوعك. حاول ان انت ما تعملش بثوث مباشره كل يوم، ويبقى الهدف من البثوث المباشره دي هو الدعم من المعجبين، او ان انت حتى تطلب من المتابع ان هو يدعمك. لان الذكاء الاصطناعي زي ما اتكلمت في فيديو امبارح، الذكاء الاصطناعي بيفهم دلوقتي الكلام اللي بيتقال جوه الفيديو، وساعتها ممكن ان هو يعمل لك مشكله. ولما القناه يقف عليها الربح بسبب ان الذكاء الاصطناعي حس ان في نشاط مخادع، وبعد كده تيجي القناه يبدا ان اليوتيوب يرجعها عن طريق انسان بشري، انسان زيه وزيك، ساعتها لو بص برضو على مصادر الزيارات ومصادر الارباح ولقى ان في عدم توازن ما بين اعلانات صفحه المشاهده والسوبر شات، ساعتها بيحصل مشكله في القناه وبيوقف لك الربح على القناه، وما بيراجعوش اصلا في القرار بتاعهم. حاول تركز جدا على المواضيع دي، بالاضافه للحاجات اللي انا قلتها لك في الفيديو بتاع امبارح، عشان ما تقعش في مشكله انت في غنى عنها وتخسر تعب ومجهود السنين اللي انت تعبته على القناه بتاعتك. هو ده كان يبقى الفيديو بتاع النهارده. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال، انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك، شيرك، سبسكرايبك، واشوفك الفيديو الجاي. سلام.